يما اشتاقيت. يما انا مهدي واقف قدامك دم ولحمي. لا تتقرب، ابقى بعيد. انت منو؟ منو؟ انا ما اعرفك. يما انا مهدي. شنو ما عرفتيني؟ معقولة يما؟ انا ابنك مهدي. ولك طول عمري، طول عمري وقلبي عالمني انت عايش. بس يا ريت، يا ريت ما جتي هاي اللحظة. شفتك بين العصابات. يما ما بوجهي. يما انا سنين بعيد عنكم. تعرفين ليش؟ انا اخاف عليكم يما. انا اعرف انا مو زين، واعرف اني اذا جيت يمكم يصير شيء مو زين عليكم. يما تعرفين شنو اتمنى؟ كل مرة اتمنى، كل مرة اتمنى بس لحظة واحدة نايم بيها على رجلك، انت تحطي ايدك على راسي حتى انام. صار لي هواية ما نايم يما، ولو مرة واحدة وراها خل اموت. من وينك اني بس منك خل اموت. انت كنت ميت، ميت، ولك خليك ميت. أنا أختك وأخوك، شن عارك؟ تعرف؟ أنت عار، عار. يما أبوس رجلك، أبوس رجلك يما، سامحيني بس هالمرة. يا ريت، ولك يا ريت، يا ريت، يا ريت اقدر اسامحك. ولك احنا عشنا متكسين روسنا قدام العالم، والعالم كلها بابا علينا باحتقار. ايه باحتقار بسببك. ورا كل هاي السنين بعدك مجرم وقاتل. ولك هسه جاي تريد حضن امك اللي حرقت قلبها. لا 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 لا، انا ابني مات، ولك ابني مات، مات ابني، مات وشبع موت، مات من قبل 25 سنة، مات ابني، مات من قبل 25 سنة، مات. أنا مستعد، أنا نسيت كل السنين اللي راحت. إيه مستعد، ومستعد عايشة بقصر أنت وأخوي ستار وإيناس، كلكم. ولك هذا يا نعيم، يا نعيم، تبني لي قصر منين يمه؟ من فلوس الحرام، من عظام الناس الابرياء اللي انت قتلتهم. فرصة واحدة، فرصة واحدة أمي، مستعد أصلح كل شيء يما، فرصة واحدة. اللي انكسر ما يتصلح، تعرف اللي انكسر ما يتصلح. ولك انت حرقت قلب امك، حرقت قلبي اللي صار رماد. هسه جاي تدور حضن امك. احنا ما نعرفك، ما نعرفك، احنا ما اجانا من وراك غير بس العار والذل. دير بالك، دير بالك يشوفك مرت النخ. لين اذا شفتك وطهواني قلبي اقتلك. اقتل روحي، تهميني، اقتل روحي. اقتل روحي، اقتل روحي، اقتل روحي، اقتل روحي.